البداية سأنطلق بترنيمة قصيرة هي ربما تطول في مرحلة أخرى. أقول: مالي ولا تكون حسود ودير الشبع عنوانك، مالي ولا تكون حسود ودير الشبع عنوانك، وكون ذخر وفخر قول وفعل وعلي فوق السماء بنيانك، وكون مقصد وعوين كل البشر تغنم براية زمانك. مالي ولا تكون حسود. حين يسرق الدم منك وتمشي طويلا في ثنايا الحزن، هل تتذكر؟ هل نسيت؟ هل بت تغالب القلم حتى لا يذكر؟ للعالم ما فيك من ألم، هل تسقي من سقاك كأس الخديعة نبيذ الندم؟ هو دمك إذا تفجر ضاع منك أنت وانتهيت بلا أنت، وسقاك التعب شراب الصمت إلى حين، ولم يبق منك سوى المدام يروي التراب سكر القلم، ودمعة سرية تغسل خد الليل وتطهر القمر من رحلة في العدم. يا ساقي الندمان اسقني بعض ضحكة تسخر مني، من عمري، من دمي الذي توزع بين قبيلتين فضاع في سقر. ليتني ما كنت ولا كان، وما سقتني أيام كؤوس الظلم والظلم. يا واهب الحكمة تركت إنساني قبل الباب وما عدت أعرفه وهو يعرفني. أعيش الآن بسم الغضبة الجحيمية، أعيش كمن لا وجه له ولا قلب ولا فم، يكلم اليوم إنسية بغير حساب الذكريات ومذكرات، وحيد أمه، وحيد حياته، وحيد زمانه، ووحيد يرزح في حزن الهم. كم حملت من وزر الأيام بوحدي، أين كان الصحب الأهل، أين كان ما يحلق في سماء اليوم، حتى ثارت في القلب نار أيامي وصبت على قلبي حمم. وما تركت في من مساحة تبقي بعض رأفة أو اعتبار للدم، يسري في مصر اللحم، الجسم الذي لم يعد يرضيه سوى مباهج الدنيا بأسرها. وتركت للناس والأقرب من أقربهم إلى اسمي رياض الجحيم وجنة النار سلاما سلاما سلاما، والكلام الذي ينتهي فقط في كلام كلام كلام. فلا حلم فيا لأي مخلوق أتركهم للحلم، يحلمون ما شاءوا حلما، يسجدون نهاية لم يحتسبوا لها شمسا تحرق بنور الظلم، وتتبختر نواياهم الخسيسة ببساطة الجهل وغضبة براءة روحي. ساعة يتبخر الدم فلا ندم بعدها سوى ندم، غصبا عنهم وعن الكل بلا استثناء أكون أنا عنه. وشكرا.